السلام عليكم. كتتم الجزء الثالث ديال الدرس ديالنا في لابارتي ديال مبرهنات القيم الوسيطيه او تيوريم دي فالور انترميديير لو تي في اي. خليكم مع جوج ديال الامثله على شكل تمارين باش تفهموا احسن لو تي في اي. يلا بقاو معنا. ناخذ واحد المثال على شكل اكزرسيس باش نفهموا اكثر مبرهنات القيم الوسيطيه لو تي في اي. شوف معنا هذا الاكزرسيس. Soit f, une fonction définie sur R, par f de x égale à x au cube, plus 3x moins 2. Montrez que l'équation f de x égale à 0 admet une unique solution sur l'intervalle moins 2, 1. هنا ردوا البال مزيان، ردوا البال لينونسي. هنا كاينه l'équation f de x égale à 0. دونك فين ما يبان لنا الزيرو كنفكروا فاش؟ في لو كورولير. فين ما يبان الزيرو في لو كورولير. ولكن إذا كورولير واش الان ولا الدو نزيدو نقراو لينونسي. ادمي اون اونيك. فوالا كاينه لونيسيتي، يعني كاينه الحل الوحيد في المجال موان دو ان. يعني فاش نفكرو في الاول ولا في الثاني؟ بيان سور في الكورولير الثاني. يعني شنو خصنا نبين؟ عندنا ثلاثه ديال الشروط. الشرط الاول اف خصها تكون متصله على داك المجال. الشرط الثاني خصها تكون رتيبه قطعا، سواء زاويه قطعا او تناقصيه قطعا. اي لا تروازيام كونديسيون هي خص تكون عندنا اف دو ا فوا اف دو بي خص تكون نيجاتيف. ا في هذا التمرين ديالنا هي موان 2 و بي هي 1. نبداو في لا سوليسيون ديال التمرين. اول كونديسيون اون اف كي دايره اي كونتينيو. فين كونتينيو اف؟ كي دايره اف عندنا سي اون فونكسيون بولينوميال، يعني داله حدوديه متصله في ار كامله، نوطامون سور موان 2 1. يعني خصوصا في موان 2 1. علاش؟ حيت المجال موان 2 1 elle est comprise dans R, tout simplement. F est continue sur R, notamment sur moins 2 1. Il a besoin de dire واحد حاجه car المجال moins 2 1 est compris dans l'ensemble R. D'accord? شنو نشوفو دابا؟ الشرط الثاني خصها تكون رتيبه قطعا. يعني باش نعرفو رتيبه قطعا خصنا نمشيو نحسبو اف بريم. اف اي ديريفابل. اف اي ديريفابل سور ار حيت سي اون فونكسيون بولينوميال. نحسبو ديريكتومون اف بريم، ولكن من الاحسن نكتبو اف اي ديريفابل سور ار عاد نحسبو اف بريم. داكوغ؟ شنو نحسبو هنا اف بريم ديريكت؟ هي 3x au carré plus 3. هادي إلي ستريكتومون بوزيتيف. ملي كتكون عندنا الدالة مشتقة بوزيتيف اش كنقولو؟ أن الدالة كي دايرة ستريكتومون كروسونت. دونك حنا بينا الشرط الثاني ديال إلي ستريكتومون كروسونت، يعني رتيبة قطعا أو لا تزايدية قطعا. ستريكتومون كروسونت بيان سور في المجال اللي كنقلبو عليه. هنا إلي ستريكتومون كروسونت في ار، ولكن حنا خدامين في moins 2 1. Donc il est strictement croissant sur l'intervalle moins 2 1. بقات لنا الشرط الاخير اللي هو غنمشيو نحسبو الصور ديال لي زيكستريميتي ديال المجال. يعني اف 2 moins 2 est égal اف 2 moins 2. هنا غنمشيو هنا moins 2 le tout à la puissance 3 plus 3 fois moins 2 هي plus moins 6 moins 2. Donc est égal moins 8, moins 6, moins 2. Il y a moins 16. Strictement négatif. Donc je vais F2, F2 1. F2 1, il y a 1 au cube plus 3 moins 2, il y a 4 moins 2, il y a 2. Qui va dire positif. Voilà. Bien, F2 moins 2 fois F2 1 نيجاتيف. علاش؟ حيت عندهم اشارتين مختلفتين، واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف. يمكننا نقولوا دابا عندنا الشروط كاملين، يمكننا نقولوا selon le corollaire, donc il existe un unique C qui appartient المجال اللي خدامين فيه moins 2 1 tel que f de C f de C est égal à 0. واش كتعني لنا هاد العباره اللي كتبنا هنا؟ شنو كتعني؟ كتعني بان
f de x est égal à 0, admet une unique solution sur l'intervalle ديالنا اللي هو moins 2 1. نشوفوا l'exercice الثاني ديال الTVI. ناخذوا هاد la fonction f est égale à x sinus x plus cosinus x. On va calculer f'. قبل ما نحسبوا f'، ديما ملي كنبغيو نحسبوا الدالة المشتقة خصنا نبينوها أنها قابلة للاشتقاق، أنها ديريفابل. داكور، هذه سهلة. علاش؟ باسكو x elle est dérivable، sin x elle est dérivable، le produit des deux fonctions dérivables est une fonction dérivable, plus le cos. Le cos est dérivable sur R, notamment sur 0 de pi. Donc, on a une fonction dérivable plus une autre fonction dérivable, la continuité, les opérations de continuité. La somme de deux fonctions continues, c'est une fonction continue. La somme de deux fonctions dérivables, c'est une fonction dérivable. Donc, là, باش ما نكثروش la rédaction, خصكم تكتبوها ضروري تكتبوا تبينوا ان اف قابله للاشتقاق او لا اف ديريفابل. حنا نجيو ديريكتومون نكتبوا اف بريم. حنا هنا ماشي باش نبينوا اف بريم، خصنا نبينوا لو تي في اي. هاد ليكزارسيس خصنا نبين لكم كيفاش واحد المثال على قبل لو تي في اي. اما من بعد غنشوفوا دوطر اكزارسيس اللي غادي نديرو فيهم لا ريداكسيون بيان كوم يل فو. شوفوا معنا اف بريم هنا، اف بريم دو اكس ايت ايغال، هنا عندنا لو برودوي UV prime هي U prime V plus U V prime. أنا نكتبها لكم هنا بحال ان رابيل. U دالة فوا دالة أخرى، البريم ديالها هي U prime فوا V plus U فوا V prime. داكور؟ دونك اش غادي نديرو؟ بريم ديال إكس هي واحد فوا سينوس، نخليوها بلوس U نخليوها x. شنو هي الدالة المشتقة ديال السين؟ هي الكوس. غنجيو دابا نشوفو شنو هو الدالة المشتقة ديال الكوس، هي موان سين. داكور، ايت ايغال واحد فوا سينوس هي سينوس x مشات موان مع موان سينوس x بقات شحال؟ x كوس x. هنا حسبنا f بريم دو x. داكور، قال لك هنا dresser le tableau de variation de f sur 0 de pi. sur 0 de pi. داكور، غنجيو هنا نديرو طابلو دو فارياسيون اللي هو جدول التغيرات على 0 دو بي. المتغير هو x. غنشوفو هنا f بريم هي كو x كوس x. sur 0 دو بي بيان سور x راه توجور بوزيتيف، ولكن الكوس ردو البال في 0 دو بي راه كينعدم دو فوا. ناخدو هنايا ديك الدائرة، ها هو الكوس. الكوس هو هذا. داكور، من 0 نضرب دورة غنطيحو في دو بي. داكور، دونك كينعدم هنا وهنا. دونك هنا كيفاش داير الكوس؟ هنا إلى بوزيتيف من 0 حتى لاش؟ هنا نديرو هنا بي دومي، وهنا 3 بي دومي، وهنا شكون؟ بي. إلا درنا بحال هكا مشينا هكا، دونك هنا الكوس بوزيتيف من هاد الجهة إلى نيجاتيف. داكوغ، دونك غادي نشوفو غنحطو من 0 بي دومي. داكوغ، ومن بي دومي ل 3 بي دومي، حيت كينعادم الكوس كينعادم في بي دومي وكينعادم في 3 بي دومي. طاك طاك، شوف من 0 بي دومي كي داير؟ بوزيتيف. D'accord? Il est positif fois x qui est toujours positif, positif fois positif, positif. شوف لي هنا من بي دومي حتى ل 3 بي دومي كي داير؟ نيجاتيف. الكوس إلى نيجاتيف، غنضربو في x كي بوزيتيف غيبقى نيجاتيف. غنشوفو دابا من 3 بي دومي ل 2 بي كي داير؟ بوزيتيف. بوزيتيف بوزيتيف هي بوزيتيف. هذا هو الطابلو دو فارياسيون. نقدرو نجيو نديرو هنا f دو x. هنا f de x. شوفوا التغيرات، هنا il est strictement croissante، هنا décroissante، وهنا croissante. حنا دابا خرجنا لا كيسيون. دوزو دابا لا دوزيام كيسيون اللي كتقول بين أن l'équation f de x 0 est égale à f de x égale à 0 admet une
unique solution sur l'intervalle pi demi 3 pi demi. Donc فيما نشوفوا f de x égale à 0, donc فاش كنفكروا في le corollaire parce que égale à 0 unique كنفكروا في corollaire 2 اللي fait la stricte monotonie. donc خصنا نبينوا ثلاثه ديال الشروط. f continue في l'intervalle اللي بغاو اللي هو pi demi 3 pi demi. f strictement monotone soit تساوي ديال قطعا soit تناقصيه قطعا. والشرط الثالث خص تكون f de a fois f de b négatif. a في هذه الحاله عندنا هي pi demi و b هو 3 pi demi. donc نبداو. f est continue sur pi demi et 3 pi demi. غادي نشرحها لكم اورالمون حيت نورمالمون في لا ريداكسيون il faut l'écrire ماشي تجي وتكتب بحال هكا خصك تبينها. غير علاش الغرض ديالنا دابا هو نبينو هاد تي في اي. كندير واحد ليكزومبل باش تفهموا لو تي في اي. اما نورمالمون لا كونتينيتي il faut لا ريديجي. عندنا اف دو اكس حنا نسمعو مزيان غادي نديرها اورالمون. هي اف دو اكس هي شحال؟ ليكزيرسيس ديالنا هي اكس فوا سين اكس بلس كوس اكس. داكور؟ شوفوا معايا هنا مزيان باش نبينو ان هذه متصله. عندنا اكس كونتينيو في ار داكور والسينوس هي اللي كونتينيو في ار. دونك لو برودوي ديالهم اي كونتينيو في ار. علاش؟ باسكو لو برودوي دو دو فونكسيون كونتينيو سي اون فونكسيون كونتينيو. كوس اكس حتى هي كونتينيو في ار. دونك ولات عندنا هاد لا فونكسيون بلس هاد لا فونكسيون كونتينيو. علاش؟ حيت لا سوم ديال دو فونكسيون كونتينيو elle est continue. حنا بيناها elle est continue في R. donc elle est continue في pi demi 3 pi demi. علاش؟ حيت المجال pi demi 3 pi demi elle est inclus في R. c'est bon. donc خلاصة في الزربة كتقولوا x continue sinus continue. donc البرودوي تا هو continue. حنا بينا أن البرودوي continue. cos x هي continue. donc بينا أن المجموع ديالهم continue كيعطينا الدالة ككل elle est continue. دوزو الشرط الثاني. الشرط الثاني هو شنو؟ اف خصنا ستريكت مونوتوني. شوفوا معايا في السؤال ا. شوفوا معايا جوج التغيرات هنا بينا بلي الداله كيفاش دايره هي ستريكتومون ديكروسونت. في المجال بي دومي 3 بي دومي هي ستريكتومون ديكروسونت حسب الأ. السؤال الواحد اف اي ستريكتومون ديكروسونت تناقصية قطعا. سور المجال اللي خدامين عليه هو بي سور 2 3 بي سور 2. بقى لنا الشرط الأخير اللي هو الصور. أنا اف 2 بي سور 2 نحسبوها. غنجيو هنا نعوضو اكس بي سور 2 هي تولي بي دومي فوا sinus pi demi plus cos pi demi. كنعرفو بلي cos pi demi 0 sinus pi demi هو واحد في pi demi هي pi demi. غنمشيو نحسبو دابا f2 3 بي على 2. غنعوضو tout simplement في الدالة 3 pi demi fois sinus ديال 3 pi demi بلس كوس ديال 3 بي دومي. ديروا واحد المراجعة خفيفة في الحساب المثلثي غتلقاو كوس 3 بي دومي هو 0. تقدروا ديروا لها هي 3 بي دومي هي بي بلس بي دومي. سينوس 3 بي دومي هي موان 1. موان 1 في 3 بي دومي هي موان 3 بي دومي. كي دايره 3 موان 3 بي دومي نيجاتيف. كي دايره بي دومي بوزيتيف. اشنو بينا؟ بينا أن f2 pi demi fois f2 3 pi demi كيدير نيجاتيف. احنا بينا ثلاثة ديال الشروط. إذا نقدروا نقولوا حسب لو corollaire. Selon le corollaire, il existe un unique C qui appartient à l'intervalle اللي خدامين عليه هو pi demi 3 pi demi tel que f de c est égal à 0. وهذه العبارة اللي كتبت هذه كتعني تماما كتعني أن
l'équation f de x est égale à 0, admet une unique solution sur l'intervalle pi sur 2 3 pi sur 2. كنتمنى ان هاد جوج التمارين اللي درنا وضحنا لكم اكثر لو تي في اي او مبرهنات القيم الوسيطيه، ومازال غادي نشوفوا ان شاء الله دوطر اكزرسيس من بعد في لو تي في اي على شكل دي باك اللي ديجا دازو. في انتظار الجزء الاخير من الدرس اللي غادي نبوستي قريبا، نقول لكم بسلامه وحظ موفق للجميع. اللي باقي ما تابوناش معنا يتابونا باش يستافد ويوصلوا الجديد. خليونا دي كومونتير وبارطاجيو مع صحابكم باش تعم الفائده. السلام عليكم.